كان في واحد دايما واقف مع صاحبه، يفرح له فرحة ويحزن له حزنه، يمدله ايده وقت ما الدنيا تكسر ظهره، ويوقف في ظهره لولو الدنيا كلها ضده. كان بيشوفه أخ قبل ما يكون صاحب، لكن فجأة وشه تغير بقى يضحك ضحكة مرسونة، عينين بتلمع من طمع وكلامه بقى في سم بين الحروف. في الأول قلت يمكن ضغوط الدنيا، يمكن تعبانة وبيمر بظروف، لكن مع الوقت الحقيقة بدأت تطلع زي الشمس. ابتدى يبيع أسرار يمين وشمال، يزود الكذبة ويزرع الشك بيني وبين الناس، وانا اللي كنت بحميه حتى من نفسه بيعمل نفسه بريء، بس جوه قلبه سواد ملوش آخر. كنت فاكره سند، طلع خنجر محذوف بيذبح في الظهر وانت ما بتسمع. الأحقر من كده إنه كان بيستقوى بيا زمان، ولما لقى فرصة يلمع مع ناس تانية بقى يرميني في الطين عشان يطلع فوق يجيب سيرتي بالوحشة، ويتعامل إنه ملاك وكأنه ما شافش خير مني. يوم ده حتى طلع الكلاب أوفي منه، كل كلمة كنت بقولها له كانت أمانة، حولها سلاح ضدي كل مرة كنت أقوله أنا وراك. كان بيرد في سره لحد ما استغنى عني، كل مصيبة كان بيستغل طيبتي ويضحك ضحكة مصطنعة عشان ياخد اللي هو عايزه ويمشي. واللي وجع أكتر إنه ما عملش كده مع حد غريب، عمله معايا أنا اللي كنت معتبره من دم. فاكر يوم ما وقفت معاه ضد الكل، هو نفسه اللي سلمني ليهم من غير حتى ما يرمش، وفضل عامل نفسه بريء وهو في الحقيقة خنزير لابس قناع بني آدم. الناس اللي زي دي مش بس خاينين، دول عار على الصحوبية وفي تحتهم ماشية قدامهم، حتى لو حاولوا يغطوا وسخ اخترتهم بكلام حلو، بس خليها على الوش بيتكشف وكل قناع بيتشال. واللي باعك مرة هيبيع غيرك 1000 مرة. أنا يمكن اتلسعت منه لكن اتعلمت الدرس، المرة الجاية مش هسيب كلب ضل يقرب من بيتي. أنا مش غلط.